واحد المرور على مساله ديال مجموعه وكيفاش يمكن ليا نتبادل مع التلاميذ ديالي. اول حاجه اجوتي التلاميذ ديالي، نتبادل معاهم دي ميساج، نبارطاجي معاهم دي فيشي، نكريي دي بلوك دي زيكزارسيس ou bien des devoirs en utilisant bloc notes de classe, créer des devoirs et d'autres informations اللي غنقدروا نشوفوهم على حسب الوقت. لحد الان عملنا مجموعه ديالنا. بيان سور ملي كنتكلم على انني غنعطي لهذا التلميذ هذا نعطيه واحد التمرين او لا دوفوار، ما ممكنليش ننسى على انني خاصني ديجا انيمي واحد لو كور. جو دوا انيمي ان كور، يعني خاصني نعمل الدروس ديالي. استعمال الزمان، هذا استعمال الزمان كيفاش غنعملو؟ فيما يخص الاخوان استعمال الزمان، هنا كنتكلم على دروس، يعني كان خاصني نعمل واحد البرمجه ديال الحصص، برمجه الجدول الزمني. ملي كتفهم على البرمجه ديال الجدول الزمني، هنا كتكلم على كالندريي اللي كتشوفوها في الجهه اليسرى من الشاشه. كالندريي، ملي كتسمع على كالندريي، انت كاستاذ او كاستاذه عندك المجموعه ديالك، كاستاذ او كاستاذه كتانيمي واحد لو كور، واحد بليزيور سيونس. نقولوا على سبيل المثال حصه كل اثنين كنقري واحد القسم من 10 حتى 12 كنقري واحد الماده كل اثنين. انا نفس الاستاذ كنقري واحد القسم واحد اخر كل ثلاثاء وخميس. على سبيل المثال كنقريهم الثلاثاء كنقريهم من الوحده لجوج، ونهار الخميس كنقريهم من جوج لثلاثه. يعني كنحاول نعملوا دي سيناريو. اسمعني، انت كتاخذ سكون ابل ان باترن بمعنى ملي هنا كتشوف غينيون. شنو كتعني بغينيون؟ كتعني كلاس، كتعني اون سيونس. هاد لا سيونس جو كليك سور نوفيل ريونيون هي لا سيونس ديالك. هاد لا سيونس سا كونسيرن كي؟ داكور، سا كونسيرن كي؟ ديجا كنتكلم على كلاس، وبالتالي نعمل كلاس. هنا غنكتب une classe. D'accord, dans ce cas, la science, ça concerne anglais, première année, bac, la classe U. D'accord. Cette science, c'est laquelle? Je peux dire, cette science, c'est jeudi ou bien lundi. Ce n'est qu'un nom significatif. يعني غير اسم باش كيمكنك باش انك انت بعد كاستاذ تقدر تعرف الجدول الزمني ديالك، استعمال الزمان، شنو هما الحصص ديالك. يعني الحصه غادير على هذا الشكل. اذا كانت عندك الحصه عندك ليها رقم واحد الرمز، يمكنك تعمل هنا الرمز ديال الحصه، الرمز اللي غادي يمكنك باش انك من بعد تفهم. ملي غتشوف انت الكالندري ديالك على سبيل المثال، ملي غتشوف الكالندري ديالك بحال هكذا، هذا هو استعمال الزمان. غتشوف هذا استعمال الزمان. D'accord, dans ce cas, revenons à notre sujet. Dans ce cas, pour vous en tant qu'enseignant, bien enseignante, عندك استعمال الزمن ديالك او جدول الزمني ديال الحصص. هاد الحصه هذه اللي واش اذا كنتي كتسميها الحصه عندها رمز، رقم، كود. داكور، اش كنعمل في هاد الحاله هذه؟ جو كليك سور نوفيل ريونيون. في مختصر كتعمل نوفيل ريونيون. اش كتعني نوفيل ريونيون؟ هي نوفيل سيونس. نوفيل سيونس جو في سيزير اذا كان عندي ان كود، جو في سيزير لو كود ايسي. حنا عارف على ان هاد لو كود كيعني هي الحصه او لا هي الحصه اللي كنقري فيها الماده الانجليزيه بروميير اني باك القسم الاول. اذا ما كانش عندي كود غنكتب انجلي بروميير اني باك، باردون، بروميير اني باك كلاس 1 او بيان كلاس ا على حسب التسميه اللي انت عملتها. هنا عندي ajouter des personnes, des participants dont la présence est obligatoire. D'accord, je vais pas toucher ça, je vais pas le toucher. علاش؟ ما غنعمل حتى حاجه في المساله هذه. حنا اللي كيقول لك اجوتي دي بارتيسيبون، يعني دي زانديفيدو، اشخاص معينين. باش يمكن نعمل المساله هذه اذا كان هاد المجموعه ولا هاد الاجتماع ما كيخصش واحد الحصه دراسيه، لا كيخص اجتماع ما بين الاساتذه ولا ما بين الزملاء. هذا كنتكلم على séance de formation، وبالتالي je vais pas utiliser هاد l'option اللي فيها ajouter des participants dont la présence est obligatoire. غندوز المرحله بعد منها. قلنا على ان هاد لا سيونس كنقريها على سبيل المثال نقولوا غنقريها لو 20. داكور، بروشان لاندي. بروشان لاندي الون دو
10 heures, de 10 heures à 11 heures. على سبيل المثال ساعة. دونك عندي هاد الحصة كنقريها الاثنين من 10 ل 11، ولكن هاد الحصة راه كتعاود، يعني كل اثنين بوتيتر كل اثنين من اليوم حتى نهاية ديال افريل، او لا من اليوم على حسب لو بوزوان. ما حنا لحد الان المنصه ديال تيمز بينات على القضيه باش انها تستوعب هاد الكميه اللي عندنا ديال الحصص اولا ديال كتجاوب على الحاجات ديالنا، وبالتالي نقدر نستخدمها لا دابا لا من بعد، يعني المده كامله. هنا كتكلم على لا دات دون سكا دو لو 20 افريل allant de 10h à 11h نعملوا واحد لا سيونس، ولكن لا سيونس قلنا كتعاود، وبالتالي جو في ديفلوبي نو سو ريبيت با، لا غنعملها بيرسوناليزي. بيرسوناليزي هاد الحصه كتعاود، بيرسوناليزي متاش ماشي كل نهار، والا غتولي هاد الحصه غتولي عندي واحد البرمجه اوتوماتيكيه غتبان لي على ان عندي الحصه ديال اونغلي بروميير اني باك كلاس 1 كتعاود كل نهار، لا نقول لها فاك كتعاود chaque semaine et chaque lundi. دونك عندي نقطة انطلاقة، تاريخ انطلاقة هو لو 20 افريل، كل اسبوع كل اثنين كل اسبوع غتعمل حصة غتحط. هنا كيقول لك سيليكسيوني اون دات فان الى حدود متى؟ نقولوا من اليوم الى 30 من ابريل. انجستري. دونك عندي هاد الحصة اللي غتعاود من اليوم حتى 30 le 34 كل اثنين. Pour l'instant, je vais, pour ne pas remplir le calendrier indien, باش ما نعمروش. Dans ce cas, on a dit le nom, j'ai le nom de la séance, la date, périodicité. On a dit ajouter un canal. D'accord. Dans ce cas, هنا فين غنعمل مجموعة ديالي. هاد الحصة كتخص مجموعة ديال anglais par exemple. ولكن حنا عملنا on a continué le travail sur économie, sur une deuxième équipe. Dans ce cas, j'ai ajouté lycée, par exemple, lycée général. Mais quand même, je vais mettre j'ai sélectionné un canal. حددت القناة اللي غيتم فيها هاد الإعلان على أن يكون واحد لا سيونس في هاد كل شاك لاندي، في كل اثنين يوم اثنين كل أسبوع. في الحالة هذه التلاميذ اللي كينتموا لهاد المجموعه غتوصلوا بطريقه اوتوماتيكيه بهاد الاشتراك بهاد لا سيونس. يعني هو على سبيل المثال انت كاستاذ ملي غتدخل بار سويت الكالندري غالبا على ان عندك احد الحصص، الحصه ديال الايكونومي بروميير اني باك من 11 ل 11 التلاميذ حتى هما ولكن بعض الاحيان يقدر يوقع سوء تفاهم، بمعنى سوء تفاهم ما بينك وبين استاذ واحد اخر على قسم واحد. يعني هذا القسم نقدر نكون انا كنقري هذاك القسم من 10 ل 11 واستاذ واحد اخر حتى هو بغى يقري من 10 ل 11. يعني علاش يمكن وقع شي مشكل في استعمال الزمان، ولكن كيفاش نقدروا نداركوا هذا الوضع هذا ولا هذه المساله هذه؟ شوف معايا، لنفترض على ان الاستاذ واحد برمج هذه الحصه هذه، الاستاذ جوج غادي يعاود يبرمج الحصه. كنتكلموا على ان غنبرمجوا الحصه نفس القسم، يعني استاذ واحد اخر اللي غادي يقري على سبيل المثال ماتيماتيكس غادي يبغي يعمل حصه نفس القسم ولكن في نفس لادات نفس الوقت. كتوقع شنو اللي كيعمل هذا الاستاذ هذا؟ الثاني طبعا عندك الفوق كتلقى عندك هنا اسيستون دو بلانيفيكاسيون. اسيستون دو بلانيفيكاسيون شنو كيمكنك؟ يعني انت قبل ما تعمل البرمجه ديال الحصه الفو كتعمل هنا لا دات اي لور كيبان لك هنا واش مجموعه غادي تكون متاحه. اسكو لو جروب سورا ديسپونيبل في هذا لو طون هذا، وبالتالي كدارك الوضعيه. عاود على انك تعمل حصه من 10 ل 11 تقدر تعملها في وقت واحد اخر. يعني كتكون مع الاسيستون دو بلانيفيكاسيون كيعطيك نبذه على الوقت او الاستعمال الزمني ديال القسم اللي انت كتقريه، واش غيكون متاح ولا ماشي يكون متاح. نرجع للديتاي، جي سيكسيوني ليكيب او الجمله اللي فيها نعمل فيها غنشر فيها هاد لا سيونس. اجوتي اون بوزيسيون، هنا كنتكلموا على ريونيون فيرتوال، هنا يمكن لك تعمل
تعمل واحد الملاحظه جون دو في هذه لا ريونيون هذه وبيان في هذه الحصه هذه غنطرقوا لو موديل 1 لو موديل 2 بور اكسبليكي تي زانفورماسيون. انت هنا كتخدم لو موديل القالب ديال الحصه التدريبيه ديالك. اون فوا كتسالي هذا القالب كتعمل envoyer mettre envoyer. Qu'est-ce qui va se passer? Vous allez avoir au niveau de votre écran l'écran اللي غادي يبان لك هنايا ها هي الحصه الاولى، وبالتالي ملي غتعمل حصص وحده اخرين غادي يولي عندك هذا هو استعمال الزمن ديالك. كتشوف فوق على اليمين عندك semaine de travail, donc je peux afficher par semaine de travail ou bien par semaine. على سبيل المثال كنتي غتعمل واحد ساعات اضافي باش انك تحفز التلاميذ ديالك بيان سور في اطار المنظومه الدراسيه، باش انك تقول بالك على ان القسم ما فهمش بعض الامور، كنقولوا حصه نقدروا نعملوا واحد الحصه في الويكاند او في اخر الاسبوع نهايه الاسبوع، باش اننا نطرقوا بعض الامور اللي ما شفناهمش في التوقيت اللي كان عندنا اكسترا، بالتحليل اننا نشوفهم قبل. هنا يمكن لك تباسكو يا اما بار جور يا اما بار سيمين دو ترافاي بيان بار سيمين. على اليسار باش انك تقدر تنتقل يا اما نهار بنهار او لا تشوف باغ اني او بيان باغ موا. دونك عندي هنايا مجموعه اللي شفتها اللي هنايا نرجع دونك يعني aujourd'hui j'ai basculé vers le 20 d'accord le 10 d'accord. فهاد الحاله هذه في المساله هذه quand je clique sur cette équipe غاد معايا باغي نعمل فيرمي. نفترضوا على ان اليوم هي الحصه ديالك، اليوم هي الحصه اللي غتعمل فيها الدرس. اش خاصك تعمل كمسير ديال الاجتماع؟ كمسير ديال الاجتماع جو في كليكي سور ليكيب. نقدروا نقول لك يقدر يكون واحد المفتش او واحد زميل ديالك او واحد الشخص اللي اول حاجه ماشي عضو في المجموعه اللي انت نشرتي فيها في الاول هذا الاجتماع هذا او هذا لا سيونس، ما كانش في المجموعه في الاول. يعني اي عضو اللي ما كينتميش للمجموعه ما غاديش يكون على علم بهاد لا سيونس، سكي نورمال. اذا كان على سبيل نقولوا حنا على سبيل المفتش او خدام في الاداره اداري عندكم في المؤسسه، قال لك عافاك الاستاذ تقدر تزيدني عافاك في لا ريونيون حتى بغيت نحضر فيها. اذا كانت المساله هذه تو بغى يحضر في هاد لا ريونيون هذه، في الحاله هذه تقدر تجي هنايا اجوتي دي بارتيسيبون، تقدر تزيدو هنايا، تقدر تزيد العنوان البريد ديالو. هنا كنعملوا ajout individuel. Par contre, un message qui concerne tout le monde, vous pourrez le mettre au niveau du canal. Bien. شو ما عندي عندك هنا كتلقى عندك option de la réunion. وهاد المسألة هذه ضرورية، اللي كتسمى option de la réunion هذه مسألة ضرورية. علاش مسألة ضرورية؟ Je vais cliquer sur option de la réunion. غادي يعطيني l'interface web. وفي l'interface web يعطيني l'interface web، وفي l'interface web option de la réunion. Something wrong, sorry. هنا كتكمل option de la réunion هذه je vous invite à la revoir. إلا غتعمل نتايا ليكزومبل ديالك en tant qu'enseignant، ملي غتعمل option de réunion اش غادي يمكنك انك كتشوف؟ غتمكنك على انك تعطي الامكانيه للتلاميذ على انهم يشاطروا معك ليكرون ديالهم، الشاشه يقدروا يشاطروها، او لا يقدروا يكون عندهم دور او لو رول دو بريزونطاتور. هادشي منين هنا نعطيكم نبدا تقدروا تشوفوا من بعد اون ديتاي. كتدخل اوبسيون دو لا ريونيون من خلال لا ريونيون ديالك، من بعد كتعمل روجواندر. ملي كتعمل روجواندر هذه هي الشاشه اللي عندكم دابا اللي هي اللي قدامك، هذه هي الشاشه. هاد الشاشه عثمان كيفاش نتحكموا بحال دابا قبيله كنا كنديروا تسجيل ديال لا ريونيون وكاين شي وحدين كيوقفوه لينا كيوقفوا لنا التسجيل ونعاودوا نسجلوا نعاودوا نوقفوا، ولكن اذا درناهم كوم انفيتي ما كيستطيعوش انهم ما يستطيعوش يكتبوا في الشاط باش نعرفوا، لان كنت بغيت ندير هذه الامكانيه تكونوا غير نتوما اللي حاضرين معنا اللي تبارطاجيو ليكرون ديروا، ولكن الاخوان ما عندهمش الامكانيه باش يكتبوا لنا في الشاط باش نعرفوا الاسئله. اذا شنو هي الامكانيه؟ شكرا. ما كنحتاجوش سؤال في محله. ملي كنا قبل على الله يجزيكم بخير اللي عنده المايك يغلق المايك. مرحبا سي عثمان. ديزاكتيفي داكور. فيما يخص المساله هذه كما شفنا من قبل لوبسيون دو ريونيون، ملي كندخل لوبسيون دو ريونيون il me donne la possibilité كتعطيني الامكانيه انني كنحدد شكون هما الاشخاص اللي غادي يقدموا محتوى qui vont présenter un contenu. الله يجزيكم بخير اللي عنده المايك يغلق المايك. الله يجزيكم بخير.
الله داكور يجزيك بخير. على هذه لنفترض قبل ما نهضر على المساله هذه تكلمنا على اوبسيون دو ريونيون. اوبسيون دو ريونيون كيمكن لك منها تحدد سي كي لا بيرسون كي فا بريزونتي. ملي كنعني ان سي كي لا بيرسون كي فا بريزونتي يعني لو ريست كنقول لا بيرسون كي فا بريزونتي باغ اكزومبل سي مسيو قصو. ملي كنتكلم على المساله هذه كنتكلم على كنقول كالندريي je développe le rendez-vous que j'ai créé ou quand j'ai une option de la réunion. Option de la réunion, pour la simple raison, pour option de la réunion, qui dit veuillez identifier qui va présenter un contenu. تما كتكتب غير سميتك يعني ماشي واحد الشاشه اولا واحد الناس فيها امور نتاع نقولوا كومبليكي ولا افونسي. لا liste déroulante, la liste ou bien c'est qui la personne qui va présenter le contenu. Au fait, mais le nom de la personne qui va présenter le contenu, الأعداء أو لا الأعداء اللي غادي يشاركوا معاك في لا ريونيون ما غاديش يكون عندهم إمكانية على أنهم يكليكيو على partager le contenu. De 1. De 2, ils sont par défaut au mode mute. يعني بغا نجي لهنايا quand je vais développer participants, les participants que 2 personnes, ou 3 personnes. Pour le reste, كلهم غادي يجيو عندي هنايا لتحت en tant que présentateur. Plutôt, je m'excuse, j'ai renversé les choses. Hena, je vais trouver en haut que ça c'était pour l'option de partage, plutôt pour les options de la réunion. Maintenant, quand on est devant l'interface Teams, l'interface de réunion. Vous avez déjà les 2 petits bonhommes. Les 2 petits bonhommes vous permettent de voir exactement كيفاش عندكم تشوفوا شكون لا ليست ديال الاعضاء اللي معكم اللي حاضرين معكم في الاجتماع. الفوق على اليمين عندك ديزيني بلوتو ديزاكتيفي tous les micros. هذه انت كاستاذ عملها يعني هي كتعمل باغ ديفو، ولكن اذا تبين لك على ان بعض الاخوان بعض التلاميذ بلوتو كيتكلموا او كيدرونجوك انت في لا سيونس vous pouvez leur désactiver les micros par défaut. Mais quand tu désactiver les micros, il a amené les désactivations de micros en tant que présentateur. Le clic, il ne sera pas désactivé pour vous. Il va désactiver la relève, le micro actif. Allez, le volet conversation. Le volet conversation, tout en bas, partager un document. Vous pouvez même utiliser ce qu'on appelle des formulaires. Cliquez sur partage. Vous pouvez cliquer sur partage. Et ce que vous allez voir à ce moment-là, je dois expliquer qu'on fait اللحظة هذه عملوا غير كليك على البارتاج على ليكون ما تبان حتى حاجة واحدة أخرى غير الأيقونة بوحدها فقط لا غير. Quand vous allez cliquer sur cette icône غادي يبان لكم يا إما le desktop ديالك يا إما غيبان لك النافيغاتور ويب يا إما غيبان لك ان فيشي باوربوينت محلول. من هنا اي حاجه اي اوبسيون غتسيليكسيونيها اوتوماتيكمون يصرا بارطاجي افيك لي زوديونس ديالك مع لي بارتيسيبون اللي حاضرين معاك في الاجتماع. ملي كنتكلموا على بارطاجي ليكرون يمكن لك تعملوا بهاد ليكون هادي كليك على بارطاجي. je pourrais partager donc cliquer partager une présentation PowerPoint اللي غنبريزونطيها للدراري واللي هي غيستخدموا من بعد باش انهم يجاوبوا على التمرين. نقدر نبارطاجي معاهم الانترفاس ويب et d'autres informations. على اليمين عندنا la partie option vidéo. Désactiver le micro. إلا بغيت désactiver le micro ليا أنايا. هنا غنعاودها ملي كنتكلم ملي كيكون عامل tout le monde au mode participant. Il y aura d'accord. Est-ce que vous m'entendez? Oui. D'accord. Dans ce cas, prière de me garder le partage, si vous permettez. Alors, maintenant, on disait que pour l'option audio, vous pouvez la désactiver pour désactiver votre micro. Pour la cam, ou bien pour la caméra, la même chose. Par contre, pour la caméra, je vais rajouter un point qui est super. Laquelle? Je vais cliquer sur les 3 points. عندك هنا 3 نقاط. في هاد 3 ديال النقاط كنشوف عند خاصية كتاب. من بينهم afficher les effets d'arrière-plan.
قبل الاخوان ايام من قبل كانت عندنا روندر لاغيير بلون فلو، يعني الوراء ديالك ما غاديش يبان في الشاشه، غادي يولي بلور. اذا كنتو كتعقلوا على وحده من النشرات الصحفيه في وحده من الاذاعات، كان واحد الضيف ديال الحلقه اللي كان كيعطي الراي ديالو، في واحد الوقت دخل الابن ديالو الابنه ديالو وراه وفي الشاشه ما عرف كيفاش يغياجي. Dans ce cas avec Teams, on a la possibilité de rendre l'arrière-plan flow. يعني كتبان غير نتايا الشاشه، اي حاجه موراك ما كتبانش، كيبان غير لو كونتور ديالك نتايا. هذه من جهه. الاضافه جديده، شوف معايا، je vais cliquer sur afficher les effets d'arrière-plan. afficher les effets d'arrière-plan ما كتبانش عندك غير الشاشه، ما كيكونش عندك غير اختيار انك تعمل شاشه فلو. يمكن عندك la possibilité même de mettre un arrière-plan de votre choix. Appliquer et activer la vidéo. Appliquer. استعمال هاد الخاصيه يمكن عاد اكتيفات تماما. هنا كنتكلموا على الخاصيات اللي جداد اللي الاخوان اللي باقي ما بانوش لهم، غادي يبانوا لهم في الايام مقبله قريبا، قريب عاجل. دونك هنا شوف معايا. Ok, dans ce cas, on dit la caméra, je dois l'activer. Si vous voyez ma cam, c'est pas si vous voyez mon caméra à votre niveau. Sinon, vous allez recevoir, si j'active ma caméra, bien sûr, je vais préciser un arrière-plan, deux choix. Et dès que je flou, je vais sélectionner la première option, flou. Alors tout ce qui se passe sinon je peux sélectionner d'autres arrière-plans. هذه خاصيه من خاصيات واحده اخرين اللي غادي يكونوا عما قريب في القريب العاجل.